Les amis, توضيحات صباحية. صباح الخير عليكم déjà. Je me prépare pour faire encore ma séance de sport avant de commencer une journée assez chargée. الناس اللي باقيين كيسولوني على كليرمين ديروها بالليل فوق البلايص اللي عندكم فيها لي طاش، الزروقيه، لي زيسيل، شي باغ اكزومبل انا عندي في جبهتي واحد جوج دو بتيت تاش، جوج حبوبات ما براوش ليا كلير، براو فونسي بارابور لوجهي، كنديرها لهم غاديين كيتفتحوا. بالنسبه للبلايص اللي مخبيين بحال لي فيس ولا لي بورد مايو ولا لي زيسيل، راه ديروها شاك سوار دون اون سيمين 10 جور ماكسيموم غتلقاو ليفيكاسيتي. غير هي اللي خرجت بيكم اللي خرجت بيها فيكم في الشمس ما نعرفهاش. سي اون كريم اللي ما كتبغيش الشمس وغاودي منكم، دونك ديروها بالليل وتغسلوها، غير تحلوا عينيكم غسلوها وديروا ليكرون توتال. هي الزغبيات كتخرجوا بلا ما ديروا ليكرون توتال، كتضربوا كلشي في الزيرو. اليوم في الليل غنحط لكم واحد كيلكو موديل ديال لا بروتيكسيون سولير، تقدروا تاخذوها بثمن ناقص في اونيفر باراديس كونت. تسناو حتى نحط لكم الكود برومو، عاد سيروا خذوا لا كريم سولير ديالكم، دوروا دهنوا لا بروتيكسيون سولير. راه الشمس عندنا ما معاهاش اللعب، ما يمكنش لكم تداويو وتفيقوا الصباح وتخرجوا. البنات كتسولوني واش تشريو كليرمين ولا تشريو هذيك لا مارك كوريين اللي كنهضر عليها. لا مارك كوريين ديال ناينتيز حاجه بوحدها، وكليرمين سي بور تريتي دوك لي طاش، ديك الزروقيه اللي عندكم لوكاليزي فواحد البلاصه وخصها توحد مع لون البشره، دونك كديروها لا وفوزافي ان بروبليم دو طاش. بالنسبه لناينتيز سي ديفيرون، ناينتيز كتعيشي معاها وبها. اولا ال تريت لي ريد اون بروفوندور، ملي كنهضروا على هذا اللي انستونتاني كيجبد الوجه. لي ميكاب ارتيست اللي كيتفرجوا فيا، تكون عندكم موت العروسه، خالت العروسه، عمه العروسه وجهها مكمش وما دايراش لا بوتوكس لا فيلر، ما غتخسروا والو. الا كان عندكم هذا في لا فاليز ديالكم ديال المكياج، ديري لها هذا وتسناي واحد 10 مينوت وضربي لها المكياج وشوفي لو ريزولتا كيخلاه الله. وهادشي راه تجرب، وراه شوفوا الناس اللي داروه من قبل سور لا باج ديال ناينتيلز. عندكم لو ماسك هذا ديال الكولاجين، هادشي خاص يكون عندكم مداوم، 2 فوا بار سيمين ديال الكولاجين. عندك ابارتيغ دو 30 ans ولا بداو فيك لي ريد ومازال تو نا با انفي دو تريتي بلو بوتوكس ولا بالفيلر ولا بالاسيد هيالورونيك، غنديروا هذا سي ليكيفالون ديال هذا اللي كيجبد انستونطانيمون، غير هو كتخليه في وجهك واحد 20 مينوت، كتحيديه لا في دان ماكياج، لا في دان ايفينمون بالليل. ندير ماشي لافي، مثلا عندك نهار السبت شي حاجه ديريه نهار الثلاث وديريه نهار الجمعه. نكمل لو ماساج ديالي اللي راه كاين في لاباج ديالهم كيفاش ديروا داك لو ماساج باش لابو كتطلع وكتجبد، وديروا الماكياج ديالكم. سورتو دابا سي لا بيريود دي مارياج. البنات لي ميكاب ارتيست، الدراري اللي صحابي وصحاباتي، هذا عار الله ما تبقوش تخرجوا الوجه مشقق وانتم عندكم هذا، سورتو مع الفون دو تان ولا بودر نو. وثيقوا بيا الانفستيسمون على الفرصاده مهم بزاف. وي وي وي، راه شحال من وحده الفرصاده لعبه معاه، وهذا زيرو وهذا زيرو. وللاسف المجتمع اللي ولينا فيه اليوم لي زابارونس سون تري امبورطونط. للاسف ما كرهناش حنا فيما نتلاقاو مع شي حد يبان لك لو فون ديالو على اساس كنتلاقاو بلي فون زينين، سوفون كنتلاقاو لا هذا زين لا لو فون زين. سكيفي ملي كتكونوا مع الناس، ملي كتكونوا اون سوسيتي، لوغا ديالكم كيكون انتريسون، لوغا ديالكم كيريح الناس اللي حداكم. انا كنعرف شحال من وحده قلبوله كتجلسي حداها كتشدك الطياره، حق الله العظيم. كاينه شي حاجه كي نو فا با، وهادشي انا كنعيشو بزاف. هادشي اللي مخليني وليت سوليتير اوسي. Beaucoup de gens d'apparence sont très beaux à voir. Rare, c'est rare, mais كاينه كتوقع كيجلسوا حداك t'as juste envie de leur donner des baffes. واحد لو ديتاي بارابور لو لايف ديال البارح، ملي كنت قلت لكم على لو ديفورس، انكم تخليو لو بير حتى هو يهز المسؤوليه في ولادو، لانهم اوسي ولادو ماشي غير ولادك بوحدك. انك تاخدي سيمانه انت سيمانه هو، ولا قسموا لا سيمانه، ولا دبر راسك لقاي الحل معاه. ولا ريبونس اللي جاتني بزاف، لا جو بوفي با ليسي لي زونفون باسكو لي ايريسبونسابل. وشكون اللي ايريسبونسابيليزا قدك؟ النهار الاول حملتي اسكي تي داكور وي نو، هذه الاولى. لي كوش لا ما عرفش يصوبهم لي يتعلم. بوكو دو بير اوجوردي من لا جينيراسيون ديالنا كيعرفوا يتكلفوا بلي بيبي ديالهم. نتوما الهويعات اللي ما كتخليش ليه الفرصه فين يربي الكبده مع لونفون ديالو، وفين يكون عنده ان رابور تري تري سيري بينو وبين ولدو ولا بينو وبين بنته. شنو
لي لا ما غنعرفش ندير. دبر راسك، ولدنا ولا بنتنا بجوج هادي حبيبه تكلفنا غنمشي نعس، وعاد كتكوني خدامه يلا خارجه من كونجي دو ماتيرنيتي، حتى هو خدام، هو كيجي على خاطر خاطرو وانت تمي غادا تجاري. علاش كتجاراو بوحدكم؟ علاش؟ واش بوحدكم اللي ولدتوه؟ دوك لي زونفون ما درتوهمش بوحدكم، vous étiez deux à le faire. واخا نفترضوا ما كانش باغي تكون ديك لا غروسيس، سميتو ولدو ولا بنتو. على صحاب كانوا العيالات تخرج تخدم وتقابل الدراري، والدراري نقيين كيشعلوا الدار كتشعل. هذيك سميتها تماره اللي ما منها حتى شي استفاده، ما كتصوروا حتى وزاف زعما ديك الحداقه وديك والو غير دوتو باش يقولوا عليكم نتوما مزيانين. اون سون فو دو سكون فا دير دو فوا البنات. حاجه وحده ان المسؤوليه كتقسم، كي كتخرجي كتضربي تماره حتى هو يقسم معك تماره ديال الدار. هل يعقل انك انت ديري كلشي هو ياخذ كل بون كوتي دي شوز؟ ومني كطلقي سي نورمال كتهزي ولادك وما كيعقلش عليكم. علاش؟ حيت ما مربيش لك بدا على ولادو، ما بيناتهمش شي علاقه سبيسيال، ما دوش دي مومون انتيم بينو وبين سون بيبي، باش واحد النهار الا نتوما ما تفهمتوش تقولي ليه صافي اون ديفورس غيقول لك بلاتي moi ma fille je peux pas me séparer d'elle, ou là mon fils moi je peux pas me séparer, viens on partage. هذه هي الهضره. وماشي على اساس حق شي نهار تطلقوا، على اساس ان لي زونفون خاص يكون عندهم ان رابور تري بروش مع باواتهم. الخير عليكم، كي درتو كلشي بخير، كي دوزتو النهار جيسبر يكون داز عندكم زوين، وحتى اللي ما دازش زوين غدا ان شاء الله يدوز زوين. تفائلوا، غيستي بوزيتيف كاملين، وكلشي يدوز بخير وعلى خير. الصباح هضرت لكم على لي كريم وعلى لي برودوي باش تعتنيو بلابو ديالكم. رجال ولا عيالات راه ما كاينش الفرق، ماشي حيت راجل غتخلي وجهك مكرفص اخويا. اون توكا كنزيد ناكد وكنسطر على لامبورطونس والاهميه ديال ليكرون توتال، يعني الحمايه من اشعه الشمس. دابا الحال بدا كيسخن، وإلا كنتو كتهلاو في لابو ديالكم داكشي اللي كديروه بالليل الا ما درتوش لا بروتيكسيون سولار كضربوا كلشي في الزيرو. غنخلي لكم دابا كلكو موديل اللي يلسون بدي بري طايحين في اونيفر باراديسكوت من دابا حتى لغدا مع 12 الليل. vous pouvez les acheter اون لين. انا غديروا سوايب غتجروا الشاشه من التحت للفوق وغادي بحال هكا. وبكل صراحه لو كود كور ديالي انا اللي كندير كل نهار وبيان سور غنبقى فيهم والو هو هاد كينو هذا، وهذا ديال كونتور دي زيو، لان ليكرون توتال ملي كتقربوه حدا عينيكم كيحرقكم. دونك هذا هو اللي كيدار تحت العوينات. انا الوعليه جو في فوز انكوراجي اشتي سا. عندكم هذا اللي فيه لانديس دو بروتيكسيون 100، يعني زيت الخير خيرين. الاخرين نورمالمون كتكون فيهم 50، كلهم تقريبا فيهم 50. زعما هاد 100 بور اون بروتيكسيون زايده على حد علمي، وعلى ما سولت بان 50 كافيه، اكثر من 50 جو نسي با. ان توكا il est très bien pour les peaux sensibles، مخير اكسيلون وفلويد ميه دغيا كيتشرب في لابو. كاين هذا الناس اللي غيمشيو يتبحروا ولا اللي كيديروا سبور، الرشاشه سان توشي سيك كترشوا وكينشف ديريكتومون، ما غتبقاوش ملصقين وما غتبقاش لابو ديالكم معلكه. دونك تري انتريسون اوسي. وكاين هذا اللي تانتي البنات اللي كيبغيو يماكيو من بعد، سي مون كا سوفون. دونك كديروا هذا سي ان 3 زون فيه لا بروتيكسيون وفيه يونيفي لا بو وكيكوريجي لكم زعما فيه 3 زاكسيون مزيان. الله يعمرها دار.